المغرب والفلسطينيين، المغربيين أو الفلسطينيين تحسهم ناس جد عندهم يعني كيف الكلمة، يعني هيك زي لطافة وحب، ويعني ما بتلاقي فيهم زي شر أو إشي غلط، دايما الاثنين مع بعض حبهم يعني كتير حلو، فلطافتهم كتير حلوة مع بعض. يعني فلسطين والمغربيين كتير حلوة شخصيتهم، ويعني جد كتير قرب على بعض من ناحية ال ايش بقدر اسميها؟ استنى افكر لك في كلمة اللي هي انا بدي اياها. يعني ودودين، ودودين ودودين كثير مع يعني معنا يعني كثير بحس بيناتهم جد هذا الاشي كثير مشترك بيناتهم بس.